No tempo página infeliz da nossa história. O estandarte do sanatório geral vai passar. حبينا يعني نجمع هول المهرجان، هذا المهرجان وهذا المسرح مع بعض، لانه فكرة المهرجان كمان هي فكرة حلم، فكرة حلم بس مربوطة بالمبادرة، بالمسؤولية. وهذا المكان هو مكان بتمنى كل الناس يجوا عليه، مسرح جديد لبيروت ولاهالي بيروت. كلنا بنحلم انه يكون في عندنا مكان نقدر نقدم فيه عروضنا، ولهالسبب الطريقة اللي ركبنا فيها سيتان او وقت كنا عم نشتغل انه كيف ممكن يكون هذا ال space للعروض، فكرنا بالفنانين، فكرنا انه هيدا فضاء ممكن يتحول، ممكن يتغير تبعا لحاجات الفنانين وتبعا لحاجات عروضهم الفنية اللي هن بدهم يقدموها.